لو عندكم ربع مفروم يبقى انتوا عندكم كنز. تعالوا نعمل 11 رغيف من الحواوشي، وزي ما سمعت الصوت هيكون كريسبي معانا وجوسي من جوه. ونصيحة بلاش تشتروه خالص من بره، لان هو مفيش اسهل منه ولا احلى منه ان انتوا تعملوه في البيت. يلا بينا نشوف الطريقة. بس لو اول مرة تشوفوني، انا اسمي نانا عادل، وما تنسوش لو عجبتكم الطريقة لايك واشتراك وتعملوا متابعة على الفيسبوك. ويلا بينا نشوف الطريقة. اول حاجه هجيب كوبايتين من فول الصويا، هحطهم واحط عليهم ميه فتره شويه كده حلوين، وهسيبهم ربع ساعه يبوشوا معايا يطروا. والفول الصويا طبعا دي بروتين عالي جدا، مفيد جدا، وبيكون بديل للحمه في فتره الصيام. هنجيب بقى بصلايه كبيره او بصلتين متوسطين وقرنين فلفل رومي، ونفرمهم فرم ناعم جدا زي ما انتم شايفين. وهنزل عليهم بالربع المفروم بتاعي. وهنبتدي ان احنا نتبله: فلفل اسود، كزبره وجنزبيل، قرفه، بصل بودر، توم بودر، حبهان مطحون، بابريكا، الملح بتاعي. وممكن لو عندكم خلطه الحواوشي تحطوا معلقتين كبار من خلطه الحواوشي، ولكن انا بحب اتبل حاجتي بنفسي. وكمان هحط رشه من جوز الطيب، ودي اساسي عندي في اي تتبيله، واكيد انتوا عارفين كده اللي متابعني. هحط بقى معلقه كبيره من هريسه الشطه عشان يبقى سبايسي شويه، او تحطوا قرن فلفل سبايسي، او لو حابين تكتروا. الفول الصويا طبعا باش معايا، صفيته من الميه وبعد كده حطيته مع اللحمه تتفرم فرم ناعم جدا لغايه لما تلاقوا القوام بقى عجينه زي ما انتوا شايفين كده. هنبتدي ان احنا نظبط الملح طبعا لان كان ملحه قليل. وحطيت معلقتين ليا كبار لو متوفره، او دهن بلدي، بجد بتظبط جدا وبتخلي اللحمه جوسي معانا. ومعلقه من صويا صوص ودبس الرمان، وده خطوه اختياريه لو متوفر عندكم، بيظبط الطعم احلى بكتير برضو. وانا كده العجينه بتاعتي جاهزه، تقدروا كمان تكيسوها لو حابين تجهزوها وتشيلوها بنفس الطريقه ديت. وهنبتدي بقى ناخد كره كره من العجينه كده، وبفردها في العيش البلدي بتاعي بالطريقه دي بالظبط. وبتكون عملت 11 رغيف زي ما انتوا شايفين. تعالوا بقى مرحله التسويه. احط شويه من الماده الدهنيه، زيت او سمن او ميكس على بعض، ودول ملهمش مقدار، بحط شويه حلوين. وبغرق الرغيف من فوق ومن تحت زي ما انتوا شايفين الاول قبل ما يستوي، يشرب من الماده الدهنيه، واسيبه بقى على نار هاديه يستوي زي ما انتوا شايفين واحده واحده لغايه لما احس الطبقه خدت لون. بس تكون النار هاديه عشان اللحمه تستوي. وبقلبه على الوش التاني لغايه لما ياخد لون، وافضل كده من فوق وتحت لغايه لما يستوي معايا. وما بياخدش وقت خالص، هو يا دوبك 10 دقايق بالكتير وبيكون، او اقل كمان، وبيكون استوى. عملت كل المقدار بنفس الطريقه، تقدروا تحطوه في الفرن لو حابين، ولكن على البوتاجاز اسهل بكتير. اتمنى تجربوا الطريقه. ما تنسوش بقى لو عجبتكم تقولوا لي رايكم في الكومنتات، ولايك واشتراك ومتابعه الفيسبوك عشان يوصل لكم الجديد. شكرا.